السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي زدني علما ربي زدني علما وارزقني فهما. وارزقني فهما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول. الدرس الأول. حروف الهجاء المفردة. حروف الهجاء المفردة. ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء ثاء جيم جيم حاء حاء خاء خاء دال دال ذال ذال را راء زا ذا سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طا طاء ظا ظا عين عين غين غين فا فاء قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا يا يا. يا.